الا جينا بغينا نفهموا شنو معنى اندكتيبل ادابتاتيف، يعني اندكتيبل غير من لو سونس ديال لو مو تقدروا تفهموا المعنيات ديالها. سي كو اندكتيبل شي حاجه اللي كتاخديها دون مانيير ريبيتي وكتبدا هي بنفسها تحفز لا برودكسيون ديالها. كيفاش؟ مثلا عندنا مثلا كيف كتعرفوا اي واحد فينا بيان سور غيكون داز من واحد ليطاب ديال انه يضرو راسو وياخذ سوا يعني واحد المهدئ اللي جينيرالمون كيكون من لا فامي ديال لي باراسيتامول، سو سون دي باربيتوريك، والمعروف عندنا هو دوليبران باغ اكزومبل. كنمشيو مثلا كناخذوا واحد الحبه ديال دوليبران باش انها تهدئ لينا لي دولور ويعني نرجعوا في واحد ليطا اللي هو بلو كونفورم. في هاد لو كان كتاخد اليوم حبه، كتاخد غدا حبه، بعد غدا كتاخد حبه، هنا كتسمى لا ريبيتيسيون، كتعود في لا ريبيتيسيون. مع العلم انك انت مثلا الا خديتي الحبه الاولانيه باش طرا الميتابوليزم ديالها كيطرا لا سينثيز ديال ليستوكرام بي 450، يعني كيبداو تفرزوا. الوغ انت بلو كو كتاخد هذيك الحبه دون مانيير ريبيتي بلو كطرا لاندكسيون كثر ديال ليستوكرام بي 450. يعني اليوم تفرزوا لي سيتوكرام بي 450 باش انهم ديغراديو 1 sur 3 من ديك الفنيده، غدا ملي غتاخدها انت غادي تفرز مثلا كثر باش انها ديغرادي نص 1 sur 2 من ديك الفنيده. مع لا ريبيتيسيون غتعود انك بحال لو سيستيم يعود عندك ادابتاتيف، يعني قد ماش مثلا كديتي واحد الحبه يعود يتسانتيزا لك لي سيتوكرام بي 450 اللي نيسيسير باش يديغراديو ديك الحبه دون مانيير توتال. وكتلاحظوا بان الا مثلا خديتو دو لي بران اليوم وغدا وبعد غدا وبعد غدا يعني دون مانيير ريبيتي كيعود ما كيعقاش يعطي المفعول ديالو. الظاهره هذه كتفسر بلادابتاسيون، يعني قد ماش خديتي ديال الفنيد بيان الميديكامون كيعود يديغرادا توتالمون، حيت عندنا لا سانتيز ديال ليستوكرام بي 450 بواحد لي كونتيتي اللي هي هائله. يعني كتعود عندك لادابتاسيون وبيان لا توليرانس، لانتونسيتي كتبدل كتهبط. علاش؟ حيت مثلا الا كنتي انت كتاخد حبه ما كتبقاش تقضي فيك، يعود خاصك كثر، يعني ديك الفعاليه ديال داك الميديكامون ما كتبقاش كما هي. انسي كيطرا شونجمون في لا دوغي فارماكولوجيك. انت خديتي حبه باش انها تداويك، كانت مثلا حبه كتقضي لك بوندون 1 اور، alors كتعود تقضي لك ميم ا 15 مينوت باردون ما كاملاش. و دون سو كا هذاك الشيء علاش باش كتلقى لي ميدسان كينصحوا لي باسيون ديالهم باش انهم اوليو ياخذوا حبه كيعود يقول لي مثلا خذ دو كومبريمي ولا كوم سا، بيان سور مع الريسبي ديال لا دوز ا نو با ديباسي. و هذه هي لا سوليوشن اللي كتبقى. سي بور سا كينصحوكم و يعني كنصح اي واحد مثلا في هذا يعني في هذا لو كا هذا يحاول ما امكن ماشي غير كل ما ضرك راسك تمشي تاخذ حبه. دابا منين عرفتي شنو كيطرا يعني الواحد خاصو يوعى شويه وياخذ بعين الاعتبار هادشي اللي كيطرا وياخذهم غير عند الضروره وماشي دون مانيير ريبيتي، حيت لا ريبيتيسيون كتخرج هاد لادابتاسيون هاد لا توليرانس اللي هو ان بو ريسكي على لو كور ديالنا. غنعرفوا شنو زعما لي سيتوكرام بي 450 لي سون نون سبيسيفيك. كيفاش زعما؟ الوغ خصنا نعرفوا بان لا لوا ديال لو كور ديالنا هي لا ترانسفورماسيون، يعني اي حاجه تكونسومات خاصها ترانسفورما باش يعني لو كور ديالنا يستافد من الحوايج الزوينه ويرمي الحاجه الخايبه بيان سور. يعني الا كانت واحد لا مولكول هي توكسيك تيليمينا دون مانيير توتال، يعني كيحاول يدير لو ماكسيموم بوسيبل باش انها بيان سور تيليمينا دون مانيير توتال. سينو الا كانت مزيانه ياخذ منها داكشي اللي مزيان. الوغ بالنسبه نرجعوا المهم اللي عندنا سي كو علاش لي سيتوكروم بي 450 كنقولوا نون سبيسيفيك. اي حاجه كنكونسوميوها لي مولكول اللي كنكونسوميو بيان كيلكو سوا لي زينوبيوتيك لي زاليمون ولا اي حاجه كتكون عندها سوا اون اندكسيون سبيسيفيك ولا نون سبيسيفيك. يعني مثلا انا خديت واحد لي زينوبيوتيك واحد الميديكامون سوا غادي يكون سبيسيفيك، يعني كينتج لي سيتوكروم بي 450 لي سبيسيفيك للديغراداسيون ديالو بوحدو وما كيدخلوش هذوك لي سيتوكروم بي 450 ما كيدخلوش في لا ديغراداسيون ديال واحد لا مولكول اللي كتكون كتكونسومو او ميم طون معاه. سوا غناخذ واحد الميديكامون اللي برينسيبالمون عندنا لي باربيتوريك كيتميزوا بهاد الخاصيه هذه اللي كيكونوا نون سبيسيفيك، يعني كتنتج واحد لي سيتوكروم بي 450 اللي قادرين انهم يديغراديوها ولكن لي سون نون سبيسيفيك، يعني الا فوا يقدروا يديغراديو واحد لا مولكول اللي كتخاد او ميم طون معاها.
هادشي اللي هو تري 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 غراف اللي كيعطينا دي زيفي كلينيك و دي كا غراف دي مالادي ايتترا. غنعطيكم اكزامبل باش تفهموني اكثر. دابا غادي نشوفوا ليكزامبل ديال لانتي ديابيت. اون مثلا اون بيرسون انتي ديابيت كياخذ مثلا واحد الميديكامون باش يهبط لو طو دو غليسيمي في لو كور ديالو. غادي واحد النهار يضرو راسو ويمشي ياخذ واحد الميديكامون اللي هو كيحيد لي دولور ايتترا. مثلا ناخذو لي باراسيتامول واللي كيتعتبروا من لا فامي ديال لي باربيتوريك، وحنا عرفنا بان لي باربيتوريك نورمالمون كيتعتبروا دي زاندكتور نون سبيسيفيك، يعني غيعطيونا لي سيتوكروم بي 450. bien sûr que la prise ديال لي باربيتوريك غتكون d'une manière répétée، يعني يقدر ياخذوا دو فوا حتى 4 فوا بار جور. وكاينين دي جون اللي مساكين ما تعرفوش تياخذوا بزاف المرات، كيقول لك كل ما كليتو زعما كل ما غيطلع مفعول. راه سي بار كونطر راه فريمون سي ان ريسك كبير لو كور ديالك، سورتو الا كان بحال اللي شفنا في هذا لو كا، يعني واحد كاين معاه واحد لا مالادي اللي هي كرونيك، حيت ديجا كيكون داك لا بيرسون كياخذ واحد لو تريتمون وكياخذ واحد الميديكامون، هنا كاين ريسك كبير. الوغ نرجعوا لو كا ديالنا، ليكزامبل ديالنا قلنا سيتوكروم بي 450 ابري لا بريز ريبيتي ديال لي باربيتوريك غادي يطلعوا. الوغ غادي يمشيو غادي يقولوا لنا لوكسيداسيون توتال ديال لانتي ديابيت فيو كيل سون نون سبيسيفيك. وفي هاد لو كا غنطيحو في لو في ديال ليبرغليسيمي، يعني غطلع لينا لي غليسيمي في لو سون ديالنا، حيت لانتي ديابيت غادي يكون بيان سور ديغرادا دون مانيير توتال. هداكشي علاش لي ميدسان كينصحوا لي باسيون ديالهم باش انهم يطلعوا لانتي ديابيت، مثلا كيزيدوا ليهم في لا دوز، ولكن اون ميم طون تيقولوا ليهم عندكم تقطعوا لي باربيتوريك دون مانيير راديكال، يعني كيخصك تنقصها بشويه بشويه حتى يتادابتا لو كور ديالنا. حيت الا مثلا انا مشيت وخديت هذاك لا دوز، خديت اوليو ناخذ حبه خديت دو كومبريمي وقطعت، يعني ما بقيتش كناخذ لي باربيتوريك، في هذا لو كا هذا غادي نطيح في لو كا كونطرير، يعني يعني داك لي باربيتوريك اللي قطعت لي هما اللي كانوا كيسانتيزيو لي سيتوكروم بي 450 غادي نقطعهم، يعني ما غاديش يبقاو. وكم سا لونتي ديابيت اوليو ناخذ حبه خديت جوج حبات غيطلع يعود عندي زعما ليفي كونطرير، يعني غتعود عندني اون هيبوغليسيمي، يعني غتهبط لا غليسيمي بزاف حيت دوبلت الكومبريمي اللي كنت موالفه كناخذ. الوغ في لو كا الثاني وليكزامبل الثاني اللي وجد سي كو مثلا واحد لا بيرسون اللي عنده واحد لا كوغولاسيون ديال لو سون. حنا كنعرفوا بان الفيتامين ك هو كيتعتبر واحد الكوغولون اللي يعني عندنا في لو كور ديالنا، باش مثلا شي واحد الا تعرض لون بليسور ولا شي حاجه ما طراش ليه اون هيموراجي، كلنا عندنا لا فيتامين ك. alors que par exemple الا واحد لا بيرسون كانت عنده لا فيتامين ك طالعه كوم سا غادي يكون عنده واحد البروبليم في لو سون، غتكون عنده كوغولاسيون ديال لو سون، بوتيتر ما تكونش دون مانيير ديريكت عندها علاقه بفيتامين ك، يقدر يكونوا اوتر فاكتور. وهاد البيرسون هذا كيعطيه البليت ديالو لانتي فيتامين ك اللي كيتعتبر انتي كوغولون، يعني فلويديفيون. هاد الانسان هذا نفترضوا ان واحد النهار ضرو راسو وقال غادي نمشي ناخذ واحد الباربيتوريك بحال لو كا ديال لانتي ديابيت. الوغ دون مانيير اللي غادي ياخذها ريبيتي غادي يطرا لو ميم سيناريو، يعني غيطلع لا سانتيز ديال الستوكروم بي 450 وغادي يمشي غادي اوكسيدي لينا دون مانيير توتال لانتي فيتامين ك. بيان سور كو دابا الا فهمتوا معايا ليكزامبل الاولاني غتجاوبوا وغتقولوا يعني بلا ما تشوفوا غتقولوا الوغ كو غنطيحوا في لا كوغولاسيون دو سون، حيت لانتي فيتامين ك اللي كنا كناخذو ديغرادا بلي سيتوكروم بي 450 دون مانيير توتال وما بقاش عندنا. الوغ لو في هاد لو كا هذا كينصحوا بيان سور لي ميدسان باش انهم يطلعوا لانتي فيتامين ك ويهبطوا دون مانيير يعني الوغ يعني نقدروا نقولوا بان هاد لي كونسيكونس ديال هاد لاندكسيون كتعطينا سوا دي زاكسيدون اللي هما كلينيك كيف شفتوا معايا، سوا لا توليرانس كيف شفتوا معايا في لو كا الاولاني كاع قبل من لونتي ديابيت، سي كو ما كتبقاش تقدي فيك هذيك الكومبريمي اللي خديتي. الوغ بالنسبه ليطاب الثانيه اللي قلنا هي واحد ليطاب اللي هي تري تري اوبليغاتوار كتسمى لا كونجوغيزون او بيان لا سانتيز او بيان لو كوبلاج، و ما كتعتبرش اون ترانسفورماسيون ولكن c'est une liaison avec un autre groupe endogène pour faciliter l'élimination de
ديال داك لا موليكول اللي عندنا. يعني اوترومون دي كيجي داك الكزينوبيوتيك اللي هو داز من ليطاب الاولى بوتيتر ما يكونش اوبليغاتوار كيما قلنا ماشي اوبليغاتوار يكون داز منها كيلصق مع واحد لا موليكول اندوجين باش انه كيتيليمينا لينا. الوغ فهاد لي زيتاب هادو فهاد ليتاب بلوتو هادي كاين بزاف ديال لي تيب ديال لي ترانسفورماسيون. الوغ برومييرمون عندنا الجلوكورونو كونجوغيزون اللي كدار انتر لاسيد جلوكورونيك و انتر واحد لو كومبوزي اللي كيكون تميز سوا بلا فونكسيون اسيد COH سوا بلا فونكسيون OH يعني لا فونكسيون الكول سوا بلا فونكسيون SH يعني تيول سوا بلا فونكسيون امين اللي هي NH2 و من بعد كيعطيونا واحد لو كومبوزي اللي كيتسمى لو ديريفي جلوكورونيد واللي كي سورا éliminé soit par voie biliaire الا كانت لا ماس مولير ديالو supérieure à 350 ou bien par voie urinaire الا كانت لا ماس مولير ديالو inférieure à 250. و بيان سور كو هاد لا رياكسيون كدار بالمساعده ديال الانزيم ايدوبي غلوكورونيل ترانسفيراز. Alors deuxièmement, on a la sulfoconjugaison, qui normalement qui est par la fixation de SO3H avec le groupement OH phénolique, qui est un groupement qui est très toxique. Où l'intérêt de cette réaction, c'est la neutralisation de la fonction toxique. Normalement, il y a OH phénolique pour la quantité létale بزاف كنديروا la glucuronoconjugaison. حيت خصنا نعرفوا بان la glucuronoconjugaison كتبقى هي la voie favorable ou les très bénéfique pour notre corps. Sinon, il a كانت بواحد la quantité اللي هي modérée غادي دير لينا la sulfoconjugaison pour donner واحد le composé اللي هو plus hydrosoluble ou tout ça bien sûr par l'intervention de l'enzyme sulfotransférase. Alors, pour normalement l'acétylconjugaison, il y a la fixation du groupement acétyl sur la fonction amine libre qui est supportée par des noyaux aromatiques ou bien sûr tout ça par l'intermédiaire de l'enzyme N-acétyltransférase ou le coenzyme qui est l'acétylcoenzyme 1. Alors, le problème c'est que l'acétylconjugaison est une voie majeure pour la détoxification. Parfois, on a des composés les machines forcément éliminés facilement ou par la suite qui attaquent le système rénal ou qui attaquent les reins. بالنسبة للميثيلكونجوغيزون هي واحد لا كونجوغيزون s'intéresse certains composés qui sont hétérocycliques azotés بحال لا كينولين وبحال certains composés phénoliques وحتى هي لا ميم شوز بحال l'acétylconjugaison voile اللي ماشي 100% détoxifiant واللي لا glucuronoconjugaison كيبقى voie favorable عليهم وحسن منهم بزاف و il est très bénéfique pour notre corps. Alors بالنسبه للكونجوغيزون او glutathion déjà الglutathion عندنا كيكون au niveau du foie. Alors par exemple الا خدينا مثلا 100 غرام من واحد الكومبوزي وكان عندنا ليكيفالون ديالو ديال الغلوتاتيون بيان سور كو غادي يشدهم وغادي تيليمينا وداكشي غيكون عندنا نورمال وعادي. مي لو بروبليم سي كو مني ما باغ اكزومبل غناخذ 200 غرام ديال واحد الميديكامون ولا انا كنعطيكم غير اكزومبل بالميديكامون صافي. المهم الا خدينا مثلا 200 غرام الوغ كو غيكون الغلوتاتيون قل من داك لا كونتيتي اللي عندنا ديال الكزينوبيوتيك و كوم سا هذيك لا كونتيتي اللي عندنا ديال الغلوتاتيون il va se lier avec le xénobiotique وغادي يبقى لينا واحد ليكسي ديال الكزينوبيوتيك اللي غادي تشد لينا مع دي ماكروموليكول en formant des liaisons covalentes. يعني سوا غيدير دي ليزون كوفالونت مع لا دي ان ويعطينا كونسير سوا مع لي بروتين يعطينا لا نيكروز سوا مع لي ليبيد en donnant les lipoperoxydation. Alors, la conjugaison glutathion, c'est comment ça se fait qu'elle normalement par la liaison du groupement glutathion, elle a les composés qui sont électrophiles et les composés ou bien les dérivés aromatiques, des hypoxydes, etc. pour détoxifier notre corps et pour éviter les cancers ou la nécrose ou la lipoperoxydation qui sont très très dangereux pour notre corps. Alors, en passant, la conjugaison épurique, alors la conjugaison se fait par la liaison du groupement glycocal sur les COOH, un groupement acide fixé directement sur des noyaux aromatiques ou enfin la conjugaison thiocyanique il y a normalement qui est pour détoxification des composés l'acide cyanhydrique et les nitriles.